جاتني مرا حرة وتقطع بيني وبينها حبل السرة. بعد 9 شهور من وحدة والظلمة خرجت لبرا من جوف امي اللي حاملة همي ودمها يجري في عروقي ودمي. ليها الفضل في كل حياتي من اللي كنت نحبي للي وقفت حتى تبديل خطواتي. حضنتني وربتني وكبرتني عام ورا عام ونضعت حبها ليا ولا ملتني. مهما هملت وعملت وسهرت ما كرهتني. ما ترقد وجاه النوم كان تجي الفرش وتتفقدني. وعدت الايام وكبر الطفل اللي كان يتهز في اللحظان وكبرت زاد امي وعمل فيها الزمان. ضعف نظرها ومرضت وقوص ظهرها والتجاعيد الكبر بانوا على منظرها. كبرتي يما كبرتي يما ورجليك ما عادش هزينك اللي ياما تعبوا علينا ويديك طاحوا اللي ياما بيهم وكلتينا وشرفتينا. ياما نحيتي من فمك وعطيتينا وياما قطعتي من لحمك وكسيتينا وياما كتمت وجاعك علينا وياما خدمت علينا وسريتي في الاتجار والافكار وبعت الكسرة في الاسواق والخضار. مانيش مستعار من امي مهما صار. امي شرف معلق على صدري ليل نهار. ياما قالت لي هز راسك راك ولد حرار. صدقتي يما اليوم شفنا الام اللي باعت ضناها برخص ما فما والام اللي طيشت ضناها في الزبله وهدر ودمها. انت غير يما انت القناعه والخير ومحور اللمه. ما كيفك حد لا تعوضك خاله ولا العمه. في جد الجد كل واحد يتلاهى في همه. اتمنيت تشوفني حاجة كبيرة حاجة مهمة دكتور كبير جراح من اللي فما. ما طلعتش كيما ظنيت سامحني يما. ظروف قوية يما هي الحكمة فيا هي اللي خلتني تغربت يما وبعدوك عليا. يلعن سنين الغربة اللي خلت نيران قلبي من وحش ملهلبة. تحية لكل ام ولدها متغرب وتبات الليل من وحش ولدها تتقلب. يا رب ان شاء الله المسافات يقرب وتتلاقوا بالاحضان بجاه المصطفى محمد ونيران البعد بعد الملقى تتخمد. شكرا.